تحوي على أحدي فأنت نور الهدى في كل كائنة، فأنت سر الندى يا خير معتمدي، وأنت حقا عجاز الخلق أجمعهم، وأنت هادي الورى للداعي سددي. يا من يقوم مقام الحمد منفردا بالواحد الفردي لم يولد ولم يلد، يا من تفجرت الأنهار نافعة من عصر والجيش بالمدد. إني إذا سامني طيب يروعني أقول يا سيد السادات يا سندي، كن لي شفيعا للرحمن من زللي ومن علي بما لا كان في خلدي، وانظر بعين الرضا لي دائما ابدا، واستر بفضلك تقصيري مدى الامدي، واطلع علي بعفو منك اشملني، فانني عنك يا مولاي لما حزني توسلت بالمختار صلى الله عليه وسلم، اشرف من رق السماوات سر الواحد لحدي رب الجمال تعالى الله خالقه ومثله في جميع الخلق، لم اجد خير الخلائق على المرسلين ذره، ذخر الأنام وهادي من الرشد به التجأت، لعل الله يغفر لي هذا الذي هو في ظني ومعتقدي، فمدحه لم يزل نبي مدى عمري، وحقه عند رب العرش مستندي، علي صلاة لم دام مصعدتي، والسعد قاطبة صحي والمدد مولدي، وسلم دائما ابدا على حبيبك خير خلق كلهم، ومن تكن برسول الله صلى الله عليه وسلم نصرته ان تلقاه الرشد في اعجامها تجمي، ولن ترى من ولي غير منتصر به، ولا من عدو غير منقسم، احل امته بحرز ملته كالذي حلم على اشبال بها جميع، كم جدلت كلمات الله من جدل به، وكم خصم القران من خصمه، كفاك في العلم في الامي معجزه في الجاهليه، والتهذيب في اليتم مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. السلام عليكم.